راسي وغندير 1000 push-up ونشوفوا الوقت اللي غنستغرق فيها وشحال غندير، واش نقدر نكملها ولا لا. هادشي اللي غتشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا. اليوم الثالث دابا التحدي ديال فيق مع 6. اليوم معطل شوية، فقت مع 6:40. المهم معليش ماشي مهم، من بعد بشوية بشوية نطورو راسنا ونفيقو بكري. قال لك الفيق بكري من الداب بكري. توطيت غنمشي نصلي نكاد القهوة. ديك الساعات غنشري بليسين كات ال programme ديال النهار ونمشي نتريني، غنمشي نشري ليه. خرجت باش نديماري الموتور وما بغاش يديماري ليا نهائيا، جيت نديماري ليه والو، ال vitesse ما بغاش يدوز ليا حيت دات كسيده نهار لحد داكشي علاش. ودابا ما غاش نوقف، واخا دير بحال هكاك غندابز معاه وغنتقاتل معاه تيختم صافي، وغنمشي غنجري ان شاء الله، غنجري بكل الطرق. المهم خاصني نجري عاد ديمارا وغنمشي دابا على ربي الله يعلم. اليوم غنحاول نجري 5 كيلومتر. المهم غندير fartlek دقيقة غنجري فيها ودقيقة غنتمشى فيها، وغادي بحال هكا بشوية شوية تنضرب هاد 5 كيلومتر. اليوم جو زوين، غنمشي نجري دابا يا الله. اي واحد كنتمنى ليه هاد الديكور هذا، والله الا ممتع انك تعيش الحياة ديالك. كنت دافن راسي في النعاس، ما كنفيق حتى ل 12 2 بعض المرات حتى 3، كنبقى ناعس خامل في الفراش بحال الا ما خصني خير. ولكن لا، الحياة ما بغاتش ليك بحال هكاك، خاصك تنوض تقاتل على الحلم ديالك هو اللي كاين، اما تبقى ناعس ما كاينش لاش. والاستمرارية. من 10 الصفحات اللي قريت اليوم، البداية ديال أي نجاح تيجي بشوية بشوية. ليك الخيزورة حيت يلاه كينمو اش كيطرا، قال لك في الأول 3 ديال السنين الأولى ما كيبانش، ولكن من بعد 3 سنين قال لك كيتجهد أن هذا كيبداو أبسط الحوايج. هنايا كتهبط كتفوندي عاد تطلع. هذا أي نجاح ما كيبداش قال لك بشي حاجة كبيرة، كيبدا بضرة. المهم هو أنك تبني نظام، ماشي هو تحقق هدف. اش كتوجدي لنا؟ اش كاين في هاد الكاميله امك؟ الدجاج. الدجاج واش؟ والرز؟ الرز مازال ما ديري. لا ما عنديش انا الرز. علاش ما ديري لنا لا، لا، الرز؟ لا، بغيت التخميره. بغيت انا الكبسه. لا، لا، ما بغيتش الكبسه. ماشي اللي بغيتو غنديرها لكم وانا. بغيتي انت؟ ما بغيت التخميره. ما بغيتش التخميره. والله. والتخميره كي دايرة هي؟ الدجاج محمر. ومالك ما ديرنا كاع الدجاج محمر؟ هو هذاك الدجاج محمر. وفرينا ما في هذا التفصيل هذا. واش دابا نهز الفوطه ونهز الصابون وداك الشيء ونضرب بواحد الزويشه اللي هي سالم، واحد الجريه جرينا اليوم واعر ديال بصح. يلا طاح لي واحد الفكرة في راسي انني نخرج نضرب واحد 1000 push-up، ما عرفتش واش تصدق ولا لا. المهم قبل نمشي غنجرب. ديت واحد ال note ها هو، الا غتشوفوه شوفوه مزيان، ها هو فيه 50 100 150 وغاديه بحال هكا. نبقى ندير 20 ب 20 10 ب 10 ونشوف واش غنكمل. لا ال chrono دابا ها هو بدا عاد التنازلي، غنبدا كملت دابا 20. يلا درت 40 ما قادش عليها، حتى يلا داير 40 وباغي ندير 1000. والعالم قال لك باغي يدير 1000، راه قدا عليا داكشي اللي على بالي وبالكم، قدات عليا ديال بصح. واخا كنحس بالجهد دابا، كنحس بالجهد. 10 ب10، 5 ب5، غنتقاتل معاه، نمشي للدار عاوتاني غنتريني، ندير ال push-up عاوتاني. نكمل. المهم معليش، جبت معايا قطعه تاع الماء، ها هي حدايا نشربو. يلا راه ناقصنا الماكلة، ناقصنا شحال ديال الحوايج، l'entraînement ما كنترينيهاش. ان شاء الله رحله جديدة ان شاء الله غتغير لي المسار ديال الحياة ديالي. ما حدني حتى الفيديو الاولاني تفرجتو فيه وكاين بزاف ما نكون ما تفرجتش. المهم هذاك هو اللي غيغير لي المسار ديال الحياة. نحتو صافي من اليوم، من ديك الساعات قررت انني نبقى ندير فيديوهات مدى الحياة. واش فهمتي؟ هاد الفيديو هذا كمل ما كملش ماشي سوقي غنلوحو، هادشي اللي كاين. الحمد بارك علينا. ها 100، هاني كملت 100، 900 و 900. خلاص راك دابا هذا ونكمل. ندور الكاميرا هادشي. دابا 200، 200 دابا 200، وباقي ليا عرفتي شحال؟ باقي ليا 800 push-up. نتمنوا انني نكملها. ترى ما كنترينيش ما والو، داكشي علاش كنحاولوا نتغيروا الحوايج اللي بسيطة ماشي بزاف. ادم دابا كيودني وانا كنهضر اللي كيسالي ادم، ما غاش نوقف الا وقفتني شي حاجة اللي طارئ، يعني خاصو يتقاتل ماشي على الحلم ديالو، على الحياة ديالو كاملة خاصو يتقاتل، ما حدو عايش خاصو يتقاتل. ونشربوا هاد الباهيه هادي. فشلت راه تجربه زوينة، كملت راه من المصلحة ديالي. ودابا نمشيو للدار نكملو. يلا جيت من تما اللي كنت فيه، درت 200 push-up وغنكمل، باقي لي 800، عرفت شنو هي 800، ولكن ما غاش نتزاقل تنكملها في هاد الليلة ان شاء الله. 1000 push-up كما راه 1000 بزاف، ولكن غنكملها ان شاء الله. غندير دابا عاوتاني واحد 200 ونستراح 200 نستراح 200 تنكملها من هنا لليل ان شاء الله. هذاك نمونطي هاد الفيديو هذا وغنلوحو لكم ان شاء الله نهار الحد، نهار الحد غنلوحو كل يومين فيديو. يلا نبداو. نطلقو عاوتاني ال chrono، ال chrono عندي ما تيسالي. يلا على بركة الله نكملو. قديتش نكمل ترى، يلا ضربت شحال، ضربت 300 push-up ولكن ما قديتش نكمل، بقات لي شحال 700. والدماغ ديالي وقف، والله الا وقف، ما عرفت كيفاش كيديروا ليها. بزاف عيب صافي حبس عليا، ما بقيتش قاد نكمل. وصلت 300 ونحاول ان شاء الله مرة اخرى نقدر نكملها. وهادشي اللي كاين.